كنشوفوا الناس استفدوا، ما عندهم لا شقوق لا انهيارات لا حتى حاجه. هذا طايح عليا ب 160 الف. لا، ال système ديالك راه ما طالعش. منين غطلع لنا؟ من البوليزاريو ولا من جهنم؟ اش من جهنم؟ انا راه انا من مولاي ابراهيم. اسكت. اعوان السلطه، العائلة ديال اعوان السلطه، نسابهم، صحابهم، كلهم مستفزين، وديورهم ما فيهم والو. سيدي، السلام عليكم سيدنا. عليكم السلام اميمتي، مالك؟ كي داير؟ لاباس؟ الله يبارك فيك. هو سيدي والو ودريان واستافد خرج كيرخ والو والو ما يتاوين ورسوخ ماني. علاش استفدوا؟ ما نعرفوش. الزلزال ما طيحش لهم الديور، استفدوا. قالت لك انا هجاله ما في حاليش، انا هجاله ما في حاليش وكفيفه من عيني وقصاوني وتحقرت انا في الدوار ما عندي شيء. جات اللجنة وكل شيء وما عطاوني حتى شي حاجه. حنا الناس ديال مولاي ابراهيم سيدي، حنا تقصينا من 50 ومن اللي قال لنا سيدنا باش تمعشوا ولا باش تمشيو تكريو ولا، احنا ما عطاونا حتى شي حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا كساكنه ديال الناس ديال مولاي ابراهيم المتضررين المنكوبين من جراء الزلزال، اللي ما مستافدينش لا من الدعم ديال 2500 درهم شهريا، ما مستافدينش من 80,000 درهم ديال الانهيار الجزئي، لا ديال 14 مليون الانهيار الكلي. هاد الناس كاملين اللي كتشوف دابا مجموعين هنايا حتى واحد فيهم ما مستافد، وهذا الشيء علاش تجمعنا قدام القيادة. حاليا مولاي ابراهيم معروف بان الاقتصاد فيه منهار، والاقتصاد فيه راه واحد الركود، ما باقيش كاين شي حاجة نهائيا، الموارد صافي كلها هي منعدمة بشكل تام. ودابا الله يجازيكم بخير حتى انتم اللي جيتوا توصلوا الصوت ديالنا للناس وديال سيدنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يجعل سيدنا ربي يعفو عليه. انا داو ليا في السكن ديالي عندي انهيار جزئي، والدار عندي ايله للسقوط، وداو ليا بان الدار سليمة، دارتها اللجنة الثانية. حالات السيدات. اي عندي انا اللجنة الاولانية دارت لي الهدم، اللجنة الثانية دارت لي سليم. هاو التناقض اولا بين اللجان. هذا الشيء ما عرفنا واش تصفيات الحسابات، هذا الشيء واش عرفنا حزازات، هذا الشيء ما عرفنا منهاش. حنا الله اعلم اللي دار شي حاجة غادي تخلص، يومئذ عند ربكم تختصمون. حنا ما شوف اللي دار لينا شي حاجة وتعدى على هاد الناس كلهم مساكين اصلا قبل الزلزال، بان مولاي ابراهيم معروف بانه موسمي وكيعتمد على السياحة الداخلية لا غير. ما عندناش شي موارد، ما عندنا فلاحة دائمة، عندنا غير الفلاحة الموسمية ديال الزرع. الا ما كاينش الشتاء هاد الناس اللي كتشوف كاملين راه كيجلسوا على السياحة الداخلية لا غير. ما كايناش شي موارد، ما عندنا مصانع، ما عندنا شلالات، ما عندنا حتى حاجة. السياحة الداخلية اللي كيجيو من مولاي ابراهيم دابا منعدمة بشكل تام، منعدمة بشكل تام، ما باقيش كاينه شي حاجة بانه كتدور في مولاي ابراهيم. انا بغيت نعرف حاجة وحده. هي علاش اللجنة الاولى جات سجلات الاسماء ومن بعد جات لجنة اخرى؟ علاش؟ هذا التناقض، علاش اللجنة الاولى ما دارتش خدمتها؟ دابا هاد شوف لا، اللجنه الاولانيه دارت ال système ديالك طالع، لا ال système ديال هذا. اجي اجي اجي. الاسم الشخصي يعني الحسين الجزار، الساكن بمنطقة مولاي ابراهيم، يعني ال centre ديال مولاي ابراهيم. وكما قال هذا السيد، اللجنة الاولى جات لعندنا وقيدات، يعني قيدات المسائل ديالها وكل شيء، وكنتظروا تخرجوا الكودات الاولين الناس، يعني واحد القلة واحد 160 هكاك ولا فهمتيني. ومن بعد قالوا لنا غادي تجي اللجنة الاخرى باش تعاود، وجات اللجنة الاخرى وما شفنا والو. وحنا باش اشنا هو المشكل؟ يعني لجنة مغايرة مغايرة هي. ما شنو هو دابا المشكل؟ كنشوفوا الناس استفدوا، ما عندهم لا شقوق لا انهيارات. انا شخصيا ال secteur كامل استفد، ال secteur فاش كنسكن انا كامل استفد الا انا ما استفدتش. علاش؟ ومنين جيت كنسول دروك كيقولوا لي راه الملتمس ديالك راه فيه سليم، الدار عندك مرفوض فيه سليم، يعني سليم الدار عندك لا يعني مرفوض مرفوض. ما عرفت علاش مرفوض، واش ما عرفت علاش مرفوض، واش الزلزال ضرب غير هاد الناس اللي دايرين بيا وانا لا؟ ما عرفت. الو سيد خالد، انا جي دابا، انا بلاتي نسالي مع والناس ندخل عندك ان شاء الله. والناس طاحوا الديور في مولاي ابراهيم 30 سنة هادي واستفدوا. علاش استفدوا؟ ما نعرفوش. الزلزال ما طيحش لهم الديور، استفدوا. وعاد غادي نزيدكم. اسكت. اعوان السلطه، العائلة ديال اعوان السلطه، نسابهم، صحابهم، كلهم مستفزين، وديورهم ما فيهم والو. والصاحب الجلاله نصره الله خطب الخطاب ديالو وفرحنا، لان كنا حنا في الزلزال خايفين، وكنا كنقولوا باش غنصلحوا ديورنا، واش غناكلوا، وهذا الشيء وسميتو. على الاخر كنسمعوا صاحب الجلاله كيخطب بواحد الخطاب يعني سامي، وقال بانما هاد الاسر المتضررة خاصنا نعجلوا لهم بواحد 2500 درهم. علاش؟ ما ياكل ما يقتات، وحنا 4 شهور هادي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تا واحد فينا ما باقي كيدخل حتى شي درهم. يلا كل اللي دخل شي درهم في هاد 4 شهور يقولها لينا. هذا خدامين في التسول، لولا المحسنين غادي نعيشوا واحد العيشة ما عمرنا شفناها في حياتنا. وانا كنقول هذا الشيء بحرقه، ناشد صاحب الجلاله من هذا المنبر هذا الاعلامي باش يشوف من حالنا، راه حنا تكرفسنا. حنا مضروبين بعدا من الفيضان، بعدا نعمس مضروبين من الفيضان، مشات لي الطوموبيل، مشات لي السلعه، مشات، حتى واحد ما شاف فينا، حتى واحد. وجا عاوتاني الزلزال، ما باقي انا راه خضار، كلشي كيعرفني، وحتى واحد. حنا ما باقي كنبيعوا، ما باقي كنشريو، حنا مريحين 4 شهور هادي. راه عندي انا كاين الدراري عندهم القهوه، كلشي واقف. كنا بولادنا. كلشي واقف، كل الاقتصاد واقف. اش غنديروا دابا؟ كنجيو عنده تيقول لك ارا la carte، لا لا، انت راه داروا لك، لا ما عندكش الحق. صافي. كتجي عنده كتعطيه la carte، قال لك لا، ال système ديالك راه ما طالعش. منين غطلع لنا؟ من ال trésorerie ولا من جهنم؟ اش من جهنم؟ انا راه انا من مولاي ابراهيم. وثلاثة وكلشي اللجنات. كنعرف. ثلاثة وكلشي اللجنات. وثلاثة اللجنات، كلشي مضرورين. ثلاثة اللجنات. حنا المغاربة يكونوا سواسية. وحنا مضرورين. عاش الملك. وحنا مضرورين عباد راه مضرورين من الفيضان، جانا الكارثة العظمى دازت من هذه البلاد هذه، الله يحضر السلامه. وعاد في شهر عاوتاني الزلزال، ما خدامين ما خدامين. تنجي عنده تيقول لك لا لا، سير هنا، سير لي، سير تا الشهر اخر لا نشوف المشكل. اش من المشكل غيشوف يا المال؟ انا قتال، كلشي في الفقر نعمس. السلام عليكم، الله يرحم لكم الوالدين. راه حنا ما مستافدين. راه جات عندنا اللجنة الاولى قالت لنا راه عندكم تشقق، عندكم سميتو الصلاح. الثانية ثاني قالت لك ما عندك شيء. جيت البارح عند القايد هنايا، قال لي انت مرفوضه، ما تستافديش. وانا داري كلها مشقوقه وما عندي حتى حاجه، خدامه نقيش، ومولاي ابراهيم راه واقف، راه ما كاين والو. وعندي ولدي ومرته ولد صغير، راه ما عندناش. اسيدي السلام عليكم اسيدنا. عليكم السلام امي، مالك؟ كي داير؟ لاباس؟ الله يبارك فيك. هو سيدي والو ودريان واستافد خلص كيرخ والو ما يستوين ورسوخ ماني خطاه جالك خطاه وحداني ودري حتى وكفيفه. وخفيفه. الله يخلي عليكم، الله يجازيكم بخير، الله يسر سيدنا، الله يسر سيدنا، الله يعاونكم، الله يخلي عليكم، الله يجازيكم بخير. غير السكر بكرا ريشي تكم، الله يخلي عليكم. ما تكي غير تاجد قطع وحداني ودري حتى نهير ربي تبارك وتعالى الدري. الله يخلي عليكم، الله يجازيكم بخير. شنو قالت؟ قالت لك انا هجاله ما في حاليش، انا هجاله ما في حاليش، وكفيفه من عيني، وقصوني وتحقرت انا في الدوار، ما عندي شيء. جات اللجنة وكل شيء وما عطاوني حتى شي حاجه، ما عندي عطاوك والو. شي حاجة؟ لا والو. ما عطاوني والو، ما استفدت ديال والو. لا استفاده ديال 50، لا استفاده ديال حتى شي حاجه. ما استفدت من حتى حاجه. والو. حاجة. لا سيدي، ما استفدت بلا حتى شحال السن حاجه. ديالها؟ عرفت سيدي. الصورة توريكم اسيدي، راه فايته 80. السفيره ها هي، السفيره ها هي، ها السفيره ها هي. ها هي السيرة ديالها. ها هي. مسكينه ها. تكون فوق 80 عندها دابا هذه. والوليدات في عندهم غير الحوانت، يعني البيع والشراء، راه حتى البيع والشراء ما كاينش. اللي ما كان والو كنتعشوا سيدي، مع ما كان السيار والو. ما كاينينش. الولد اللي عندي حنا مات الناس ديال لياه. مولاي ابراهيم راه حنا مقصيين من كل شيء. حنا الناس ديال مولاي ابراهيم اسيدي حنا تقصينا من 50 ومن اللي قال لنا سيدنا باش تمعشوا ولا باش تمشيو تكريو، ولا احنا ما عطاونا حتى شي حاجه. انا مضروره. هذا السيد تا هو جاري، تا هو من الزاويه. سير الدار ديالو راه مشات كلها، تهدمت كلها، ما كاين حتى شي حاجه. جود الله. هاد السيدة حتى هي. انا امراة ارملة، انا ما استفدت ما والو. ما استفدناش. ملي جيت اسيدي قلت لهم علاش ما استفدتش، قالوا لي انت يا سليمه. قلت لهم بغيت نعرف شنو هي سليمه، قال لك كتبنا بانك سليمه. الدار عندي انا تهدمت، اللي يلاه في طور البناء ودايره لها ال plan ودايره الرخصه. 2012 درت ال plan واكتشفت بانه ما كاينش فيها الساس، ودابا ملي جا الزلزال كملت وحصاوني اللجنة الاولى، قالوا لي في الثانية عاوتاني ما نحصوكش في هذيك، نحصوك في البلاصة اللي كاريه. قلت لهم مرحبا. كنا صورنا ولقينا مشقوقة. نعم فيها تشققات وخدمتي ما بقيتش خدامه، عندي عجز في رجليا من هذا الزلزال تخلعنا، وكان عندي غير المرض sciatique شوية شوية ماتت عليا رجل. خويا ما استفدناش، ما عطاونا والو. ساكن في الزاويه. وساكن في الزاوية والدار تهدمت كلها. عندي وليدات. وعندي وليدات وما علاش ما عطاو؟ ما عرفت اخويا. كيقولوا لك؟ ما عرفت. حتى حاجة ما تيقول لنا ما والو. قالوا انا لنا جيت والو. سولت قالوا لي من الرباط داكشي. ما قالوا لنا حتى حاجة. قالوا لي من الرباط، قالوا لي راه حنا صيفطنا في ال système والرباط اللي قالوا لنا. عاوتاني فاش جيت 3 ايام هذه قالوا لي انت سليمة. ولكن انتم عندكم المواصفات يعني القانونية باش تستافدوا، علاش الرباط ما غاديش يستافدوا؟ المواصفات سيدي ما عندناش باش ما نعيشوا. شاء الله، ما شاء حنا الله. قعدنا حتى الناس اللي غادي يعطيونا المحسنين راه ما بقاوش، تيقولوا لنا استفدنا سيدنا عطاكم. ما شاء الله. ولكن كنحشموا نقولوا لشي حد راه ما عندناش. والاستفادة اللي المفروض تجي لكم فين كتمشي؟ ما كايناش، ما شفناهاش. قالت لك شدوا الناس حتى 2 المليون، شدوا الناس 50، شدوا 2 المليون. ماشي كاينين الناس بزاف، الناس اللي شدوها استافدوا الناس، استافدوا الناس، ماشي ما استافدين. بحال هاد الناس مساكن اللي مراض خاصهم هما اللي يستافدوا الاولين، ما مستافدين من والو. الله يكون في العون. بحال هاد السيد ما قاد يزيد، بحال هاد السيدة ما كتشوفش، ما عندهاش الاولاد، ما عندها الراجل، ما عندها حتى شي حاجة. كيفاش زعما هاد القضية هادي؟ ما فهمناش هاد القضية شنو فيها. كتهضر على هاد خديجة؟ هاد السيدة هادي، هاد السيدة هادي، هاد السيدة ما عندها لا اولاد لا راجل لا حتى شي واحد، اللي بوحدها مسكينه، بوحدها مع الله سبحانه وتعالى. ما كتشوفش؟ ما كتشوفش، ما كتشوفش. بحال هذه اللي خصها هي الاولى تسبق، هذه اللي خصها تسبق. هي الاولى. هي الاولى. وبحال هذا السيد حتى هو مسكين داير العكاكز ما قادش يزيد، حتى عنده رجل واحد. هادو هما اللي خصهم يستافدوا. مسكين. ماشي هي مات الزلزال. بسبب الزلزال. لا قبل. يعني قبل الزلزال، ولكن هذا هو اولى انه هي. راه هادشي علاش كندوي، هادشي علاش. هذا اولى، وهذه المسيده هذه اولى، وهذا اللي معذور قطع عليه رجله واولى. هذه السيدة اللي دارت عملية هي على رجليها على ال sciatique، ورجليها كانت وعندها عجز، هذه حتى هي، هذه السيدة حتى هي. هذا مشكل هذا في حقها. وكيقول لكم الرباط اللي ما قال لي انا من الرباط. لا قال لك. هي سعادة القايد كيستقبلني الله يجازيه بالخير، قال لي راه من الرباط حنا بغينا. اييه قال لي من الرباط. ملي جيت دابا 3 ايام قال لي راه انت يا سليمة ما عندك حتى شي حاجة. بغيت نعرف سليمه، اي اللي يجي يسولني يدير معايا تحقيق الا عرفوني سليمة انا غنخوي هاد البلاد ونخوي مولاي ابراهيم. وانا بغيت اللي كيعرفني يشوفني واش كنكذب ولا لا. وهاد الناس راه بوحدهم الحمد لله جاو حدايا وازروني ووقفوا معايا، راه ما لا حياة لمن تنادي. هاد السيد راه ريبالو الدار، عنده وليدات وليدات، هاد المراة هي كفيفه، هاد المراة جات وبلا كنوجهوه لسيدنا الله ينصرو والناس الحكومة المسؤولين. قايد تيقول لك درت لي عليا، يعني كيحمل المسؤولية لوزارة الداخلية. اذا كانت كما كتشوفوا الموقع ديال مولاي ابراهيم بالضبط، قيادة مولاي ابراهيم، واحد المجموعة ديال الناس متضررين ما استافدوش من الاعانات ديال الدولة، لا الاعانات الغذائية ولا الدعم ديال البناء، ياك؟ مع العلم انهم كيتوفروا على جميع الشروط. كما كتشوفوا هذه السيدة هذه مسكينه هي كفيفه، يعني ما كتشوفش نهائيا، بوحدها، ما عندها لا راجل لا ابناء لا وليدات لا حتى شي حاجة، هي بوحدها وهي اولوية قصوى. هذه السيدة هذه يعني كتبلغ من العمر يعني ما يزيد عن 80 سنة. هذا السيد كذلك هو معذور مقطع له رجلو، هذا من الاولويات انه هو الاول. وهذه السيدة كذلك دارت عملية جراحية مؤخرا. وانتم الناس المسؤولين، ال plan اللي كديروه دابا الحمد لله كديروه بالمجان وفابور. ها هو في 2012، ها هو في منطقة مولاي ابراهيم الوحيدة اللي كديرها وما تحترمش المعايير. ودابا راه رابت الصندوق رايب، ها هو هذا طايح عليا ب 160 الف بلا جوج مرات تخلص من ال plan. عطاتو لي الوكالة الحضارية الله يجازيهم بالخير، تيقني ورئيس الجماعة قالوا لي ديري، انا درتو. وما تحترمش، ما كاينش عندي الساس. مشيت ناديت جميع البلايص، المحكمة الابتدائيه، انا ما كاين والو، لا اصلاح لا حتى شي حاجه. هما جوج دالات قالوا لي خلصيهم، خلصتهم. قلت لهم بغيت ندير السفلي، بغيت ندير السفلي، قالوا لي خلصي جوج دالات. حنا حنا ماشي شغلنا، ما كاين لا ما لا ضو لا رابط. دابا رابط. ما تلقيتي حتى شي اعانه؟ لا والو، قالوا لي ما تستافديش. واخا كاريه كيتسني الكرا، ها هو مول الكرا راه كان هنا واقف عاد دابا مشى. المحسنين اللي داروا لي العمليه. شحال ديال العمل؟ شحال داروها لي الناس الله يحفظهم ويجازيهم بالخير، 1,020,000، 1,020,000. ودابا الدواء وكل شيء كنشريه لراسي. واخا الخدمة ما خدامين؟ ما حتى حد ما خدام اسيدي، ما خدامينش. هذا كان غا عساس. هاد المراة مع محسنين ديال الله، انا هكاك مع الناس، عايشين مع الناس. هاد السيدة حتى هي هكاك.